الفيلم بيبدأ مع القرصانة أوبينا اللي بتكون راكبة سفينة طائرة بمنطاد ومتجه هي والفريق بتاعها علشان يدوروا على كنز غامض، وبنشوف إن الطريق اللي ماشيين فيه بيكون خطر جدا، والسفينة بتفضل تتخبط وتدخل في أماكن جبلية لحد ما أخيرا بيوصلوا عند كهف الحكمة الغامض واللي موجود فيه الكتاب السحري اللي بيدوروا عليه. وساعتها بينزل واحد من القراصنة اسمه رولين وبيستخدم حبل علشان يدخل الكهف وياخد الكتاب. الناحية التانية في مملكة التلج بنشوف الملكة وهي قاعدة في القصر ويكون معاها بنتها الصغيرة إيلا اللي بتلعب مع البطريق بتاعها. تستخدم إيلا قدرة سحرية من اللي عندها علشان تلعب بيها مع البطريق وتضربه، لكن الملكة بتقول لها إن اللي بتعمله ده خطر لأنها لسه مش متقنة السحر بتاعها وممكن تأذي نفسها وتأذي اللي حواليها بسبب إنها لسه مش عارفة تتحكم في قدراتها كويس. تطلب منها إنها تتدرب أكتر علشان تقدر تستخدم السحر ده بطريقة تحميها وتحمي اللي حواليها، وإيلا بتوعدها إنها تحاول تتدرب علشان تقدر تتحكم في قدراتها كويس. بتعرفها إنها تلعب هي والبطريق بره شوية. فعلا بيخرجوا هما الاتنين وبيفضلوا يلعبوا ويجروا ورا بعض لحد ما بتشوف إيلا مكان سحري عليه رسمة عين على الأرض، ولما بتقرب منه بتتفاجئ إن مامتها بتيجي وبتحذرها إنها تقرب من المكان ده تاني. بتعرفها إن دي بوابة البحيرة المتجمدة والكائنات اللي عايشين تحتها من أخطر الكائنات واسمهم أرواح الجليد. دول كائنات شريرة محبوسين هنا بقالهم سنين، لكن في نفس الوقت بيكون زعيم الأرواح الجليدية بيقول لكل أتباعه إن في بنت قدرت تكشف مكان البوابة وشكلهم هيخرجوا من هنا قريب، وبيطلب منهم يستعدوا. بعد شوية بنشوف إيلا وهي قاعدة في القصر زعلانة ومتضايقة إنها مش عارفة تلعب. بتقول لها مامتها إنهم هيروحوا ياكلوا آيس كريم علشان ما تبقاش متضايقة. في الوقت ده بيظهر 3 كائنات سحرية وبيدخلوا القصر وبيكونوا اسمهم كائنات الترولز، ودول كائنات طيبة جايين سياحة ودخلوا القصر ده علشان يتفرجوا عليه، وبيفضلوا يلعبوا مع البطريق ومع إيلا وبيقولوا لملكة الجليد إنهم مش مصدقين إنهم شايفينها لأنهم سمعوا عنها كتير. ساعتها إيلا بتتحمس جدا علشان أخيرا لقت حد جديد تلعب معاه. بتقدم لهم ملكة الجليد آيس كريم علشان ترحب بيهم. ساعتها بيقعدوا مع بعض ياكلوا مبسوطين، وبيقولوا الترولز إنهم بيستخدموا بوابة العوالم علشان ينتقلوا من عالم لتاني. البوابة دي ساعدتهم علشان يروحوا مصر الفرعونية وروما القديمة وسور الصين العظيم، وكل مكان كانوا بيروحوا فيه كانوا بيبدأوا مغامرة جديدة. وبعد ما بيخلصوا كلامهم بتقول لهم إيلا إن في عندها مكان جديد متأكدة إن محدش فيهم راحوا قبل كده. بتاخدهم معاها علشان يروحوا عند البوابة بتاعت الجليد اللي مامتها حذرتها منها. بتقول لهم إن ده مكان غامض وعمره سنين طويلة ومحدش قرب منهم. تفضل تلعب وتتزحلق عند البوابة لحد ما بتقدر بالغلط إنها تفتحها وتحرر أرواح الجليد اللي جواها. بيكون كائنات الترولز خايفين جدا، وإيلا هي كمان خايفة وبيطلعوا يجروا كلهم، لكن أرواح الجليد بتجري وراهم وبتبدأ تهاجم فيهم. وساعتها بتظهر الملكة وبتحارب أرواح الجليد، تطلب من إيلا والترولز إنهم يرجعوا القلعة بسرعة وهي هتوقف الأرواح دي. فبتكمل الملكة قتال معاهم وبتنجح إنها تقفل البوابة علشان تمنع خروج أي حد منهم تاني من اللي موجودين جواه. فعلا بيرجعوا القصر وبتفضل إيلا تلوم نفسها وتقول إنها هي السبب في اللي حصل ده، لكن الملكة بتقول لها إنها ما تلومش نفسها لأنها طالما الأرواح ما قربتش من بوابة العوالم يبقى هم كده مش في خطر. لكن في نفس الوقت اللي بيتكلموا فيه ده بنشوف رولين عند الكتاب السحري بعد ما نجح في إنه يوصل ليه وأخذ الكتاب. بيتفاجئ إن البوابة بتفتح قدامه وبيدخل منها واحد من الأرواح الجليدية، بينجح في إنه يوصل لعالم البشر، وعلى طول بيستخبى رولين وبيكون خايف جدا. في الوقت ده الملكة بتعرف إن الأرواح وصلت لعالم البشر وبتقول لها إن كده خطر كبير ولازم نتصرف، وبتطلب منها إنها تروح لعالم البشر وتطلب المساعدة من كاي وجيردا. تقول إنها لازم تتدرب على السحر بتاعها وتقدر تستخدم قدراتها في أسرع وقت علشان تقدر تحمي نفسها، وكمان بتديها درع سحري وبتقول لها تستخدمه لما تحتاجه لأنه هيقدر يحميها من الوحوش دي. الناحية التانية بتشوف كاي وهو بيصلح الطيارة بتاعته لكنه بيفشل إنه يصلحها، وساعتها بتتريق عليه أخته جيردا، لكنه بيقول لها إنه هيحاول تاني ومش هيفقد الأمل. والاتنين بيخرجوا مع بعض يتمشوا في الشارع علشان يجيبوا طلبات ليهم في البيت. ساعتها بيتفاجئوا إن في أرواح جليدية في المدينة بتاعتهم وبتهاجم الناس في الشارع، وساعتها جيردا بتقول لكاي إنهم لازم يساعدوا الناس ويحاربوا الوحوش دي. فعلا على طول بيروحوا هما الاتنين وبيبدأوا يحاربوا الوحوش هما الاتنين، لكنهم بيكونوا مش عارفين يتعاملوا معاهم، والوحوش بيجمدوا كل اللي حواليهم باستخدام الأنفاس الجليدية بتاعتهم. ساعتها بتيجي إيلا وكائنات الترولز وبيساعدوهم، وجيردا بتروح علشان تشكرها من غير ما تكون عارفة هي مين، لكن كاي بيقول لهم ان الوحوش جايين وراهم. فعلا بيطلعوا يجروا كلهم وبيركبوا الطياره بتاعه كاي وبيجروا بيها على الارض، لكن الوحوش بتفضل تطاردهم وهم بيجادلوا انهم يتخلصوا منهم بكل الطرق لحد ما بتديهم الى الدرع الجليدي السحري اللي اخدته مامتها. قرر جيردا انها تاخده منها تستخدمه وبتقدر تدافع عنهم ضد الوحوش لحد ما بينجحوا في انهم يهربوا منهم. بعدها بيروحوا كلهم على مكان وبتبدا إيلا تحكي لهم انها تبقى اميره الجليد، وان مامتها الملكه هي اللي بعتتها ليهم علشان يوقفوا الكائنات اللي شافوها دلوقتي. بتقول لهم ان البوابه اللي في مملكه الجليد هي السبب في ظهور الكائنات دي، وكاي وجيردا بيفرحوا لما بيعرفوا ان ملكه الجليد هي اللي بعتت وطلبت منهم المساعده، وبيوافقوا انهم يروحوا مع إيلا علشان يساعدوها.
لما بيسألوا كائنات الترولز هيروحوا معاهم ولا لأ، بيقولوا لهم إنهم هيفضلوا عند البوابة علشان يحموها ويمنعوا أرواح الجليد إنها تظهر مرة تانية. وساعتها بيقول كاي إنهم لازم يسافروا لمدينة القراصنة علشان ياخدوا كتاب الحكمة ويقدروا يقفلوا بيه البوابة، لكنهم بيكونوا مش عارفين ممكن يستخدموا إيه علشان يسافروا. بيقرر كاي إنهم يركبوا الطيارة بتاعتهم ويروحوا بيها. فعلا بيركبوا الطيارة وكلهم بيكونوا خايفين جدا من الطيارة دي لأن شكلها قديم، لكن كاي بيطمنهم إنها قوية وهتخليهم يسافروا بسهولة. في الوقت ده بنشوف على سفينة القراصنة أوبينا ورولين بيكون معاه كتاب الحكمة وقاعد بيقرا فيه، وبيتفاجئوا إن في طيارة بتقرب منهم. بتقول لهم أوبينا يضربوا عليها بالمدافع. فعلا بيبدأوا القراصنة يضربوا بالمدافع على الطيارة اللي بتكون طيارة كاي والفريق اللي معاه، وبينجح القراصنة إنهم يحرقوا جناح الطيارة بتاع كاي. لحسن حظهم إنهم بيقعوا على المنطاد بتاع أوبينا والقراصنة. وبنشوف إن كاي وجيردا يعرفوا أوبينا ورولين، وأوبينا بتقول لهم إنها ما كانتش تعرف إن الطيارة اللي بتقرب منهم تبقى بتاعتهم هما. وجيردا بتبدأ تسأل رولين عن الكتاب اللي معاه وبتقول له إنه أكيد سرقه، فبيحس رولين بالإحراج وبيقول لها إنه فعلا سرقه. تعرف إنهم عايزين الكتاب ده علشان يقفلوا البوابة. وفي الوقت اللي بيتكلموا فيه ده بيتفاجئوا إن أرواح الجليد بتهجم عليهم وبيبدأوا يجمدوا كل حاجة على السفينة. وساعتها جيردا وكاي بيحاربوا في أرواح الجليد، وجيردا بتستخدم الدرع لحد ما بتنجح إنها تهزمهم وتطردهم بعيد. بعدها بيتكلموا مع بعض إنهم لازم يساعدوا ملكة الجليد علشان يحموا العالم بتاعهم، لأن الأرواح هتنتشر أكتر في عالم البشر وهتدمره. وساعتها بيفتح رولين الكتاب السحري وبيعرف إنهم لازم يروحوا الأول على مملكة النباتات علشان يطلبوا مساعدة ملكة النباتات في الحرب بتاعتهم. فعلا بيطيروا على مملكة النباتات، والملكة بتفتكر إنهم دخلوا وبترفض إنها تساعدهم. تبدأ تهاجم فيهم هي والنباتات بتاعتها لحد ما فجأة بيظهر أرواح الجليد وبيبدأوا يهجموا عليهم على كل النباتات اللي موجودة. وهي بتحارب معاهم لكنها بتقع على الأرض. وساعتها بتتعصب وبتقرر إنها تدافع عن مملكة النبات وبتبدأ تحارب فيهم. بتقرر إنها تستخدم القدرات السحرية بتاعتها لكنها في الأول بتفشل، بس هيلا بتصمم إنها تحارب وبتقول إنها مش هتفقد الأمل لحد ما بتقرر إنها تستخدم السحر بتاعها مرة تانية، والمرة دي بتفقد السيطرة عليه وبتجمد رولين. لكن جيردا بتتدخل وبتستخدم الدرع وبتقدر تهزم الوحوش. وساعتها بتكون إيلا زعلانة إنها أذت النباتات وأذت رولين، لكنهم بيقدروا يفكوا الجليد من عليه. والملكة بتشكر إيلا على اللي عملته وبتقول لها إنها مش هتنسى إنها دافعت عنها رغم من إنها طلبت المساعدة والملكة رفضت تساعدها. تقرر الملكة إنها تديها وردة سحرية وبتقول لها تخليها معاها علشان هتساعدها وقت الحرب لما تحتاجها. وبعدها بيرجعوا كلهم على السفينة بتاعت أوبينا، وبتقرر جيردا إنها تستخدم قدرة من قدرات الدرع الجليدي وبتخلي بساط يبقى بساط سحري ويطير بيهم بدل الطيارة بتاعت كاي اللي اتدمرت بسبب أوبينا. وبيركبوا كلهم عليه علشان يتحركوا بيه، وبيكونوا خايفين في الأول لكن بعد كده بيتحركوا بيه لحد ما بيوصلوا عند بوابة العوالم. هناك بتشكرهم إيلا على كل اللي عملوه معاها وبتقول لهم إنها هتسافر لوحدها تساعد مامتها لأنها مش عايزة تدخلهم في مشاكل أكتر من كده. لكن جيردا بتقول لها إنهم فريق وإنهم كانوا مع بعض من الأول وأكيد مش هيسيبوها دلوقتي. قرروا إنهم يسافروا معاها. فعلا بيدخلوا كلهم من البوابة وبيوصلوا مملكة الجليد. هناك بيتفاجئوا بعدد كبير من أرواح الجليد طايرين حواليهم وبيكونوا مش عارفين هيحاربوا العدد ده كله إزاي. لكن الملكة بتقول لهم إنهم هيستخدموا الزهرة السحرية اللي خدوها من مملكة النباتات علشان تقفل بيها البوابة، وبتخلي كل واحد فيهم يكون معاه أسلحة وتستخدم سحرها علشان تخليهم مسلحين ولابسين دروع. وبتكون الخطة بتاعتهم إن الملكة وإيلا هيروحوا عند البوابة ويستخدموا السحر بتاعهم علشان يقفلوا البوابة، وباقي الفريق هيحاربوا أرواح الجليد. فعلا باقي الفريق بيبدأوا يحاربوا أرواح الجليد، والملكة وإيلا بيروحوا على البوابة علشان يقفلوها ويبدأوا يستخدموا السحر بتاعهم. لكن زعيم الأرواح بيكون متضايق وبيستخدم قدرة سحرية بيخلي الأحجار اللي حواليهم تتجمع في شكل وحوش وبتبدأ تحارب أرواح الجليد. والحرب بتكون قوية جدا، وكاي والفريق اللي معاه بيكونوا مش قادرين يحاربوا لوحدهم لحد ما بيتفاجئوا كلهم ان أوبينا بتيجي بالسفينة بتاعتها علشان تشترك معاهم في الحرب. كمان كائنات الترولز وملكة النباتات، والفريق بيكون أكبر وأقوى من الأول. لكن المشكلة إنه بيظهر وحش ضخم من الأحجار الجليدية وبيكون قوي جدا وبيبدأ يهجم عليهم. ساعتها الوحش ده بيقدر إنه يهزم كل الفريق وبيروح ناحية الملكة وإيلا، لكن الملكة بتقدر إنها تدمره. لكن المشكلة إنها بتسيب البوابة وده بيخلي زعيم الأرواح يتحرر. ساعتها بتقرر الملكة إنها تستخدم قدراتها الكاملة علشان تحبس الزعيم مرة تانية، لكن قوة الملكة بتكون مش كفاية. فبتروح إيلا تمسك إيديها وبتقرر إنها تمدها بالطاقة هي كمان علشان تساعدها. وعلى طول بيجري كاي وجيردا ورولين وبيوحدوا قوتهم مع بعض وبيولدوا قوة كبيرة جدا وبيقدروا إنهم يهزموا الزعيم ويحبسوه من تاني. بيكونوا كلهم فرحانين إنهم هزموا الوحوش وبيقولوا لبعض إن بسبب اتحادهم قدروا يهزموهم، لأنهم مع بعض هيكونوا قوة ويقدروا يهزموا أي خطر. وكده يخلص الفيديو بتاعنا النهاردة. لو عجبك ما تنساش دعمنا باللايك والشير للفيديو، وما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلك إشعار بكل جديد بنعمله.